قد يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. هذا هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر حبا إلهاما. هذا هو العمران، بقليل أو حتى بكثير، ما دامت نيتنا للخير الكل يساهم في التغيير. هذا هو العمران، النعمة لا تبقى قد ترحل يوما، إلا بالشكر تزيد لنهنأ دوما. أنت المضمون لكونك والعنوان، أنت العمران. أكثر لحظة فيها رزق بالنسبة لهم وفرحة بالنسبة لهم لما تجي سيارة القمامة. شوف جمعت أطفال وفي لحظة شوف هذه تمر لقوه. تعال شوف منظر، هذا كيس تمر، كيس تمر لقوه. شوف صراحهم على كيس تمر لقوه. تعال طيني يا ولد خليل، أمانة طيني أمانة. تاخذ ايش لقيت انت؟ تعال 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 تعال. هذه شوف فرحتهم بكيس تمر من القمامة. والله كيس تمر من الزبالة. شوف فرحتهم فيك. فرحان انت؟ ها؟ فرحان بهذا الكيس؟ هذا يجيب المرض من على هذا. هذا يجيب المرض. انت مرض. انت تتكلم عن مكان كون هذه الوجبة. يعني أنا كنت أفتكر أن الناس تشتغل، لكن الوجبة طلعت من هذه النفايات. وشوف كم الأمراض اللي ممكن تجي من هذه النفايات. شفت هذا؟ شوف كم الأمراض اللي ممكن تأتي من هنا. وأنا أمشي معاهم يعني وأتكلم، اللي يقول لي أخوي رقد في البيت لأنه أكل من هنا وتعب ومرض، واللي يقول لي أخوي له فترة مريض. إذا كانت الوجبة الرئيسية من هذه القمامة، كيف ما تكون الأمراض منتشرة بينهم؟ والظروف أجبرتهم، الظروف هي اللي أجبرتهم. تخيل معاي كم الأمراض اللي ممكن تجي للطفل من هذا المكان فقط. والله أنا أمشي لي الآن فترة وجيزة جدا، وفكرت إنه أجلس يوم كامل معاهم. والله إلى الآن الواحد ما يستحمل يجلس، فقط بس من كم الذباب ومن الرائحة الموجودة. ولكن هذه عيشتهم، هم مجبورين وهذا هو واقعهم. والواحد والله يأسى إنه في عالمنا في أطفال وأجيال هذه هي عيشتها، يعني بعيدا من طفولتها. هذا اللي لقيته. وزعت على أخوتي ورفقاتي. هذا ايش يسوي عندك هذا؟ هذا تمر. ايش يسوي عندك؟ هذا مو هنا. وقت عاست يسوى الدنيا كلها. وقت النجوع. هذا وقت. هذا اسمع تغدير. هذا ياخذون نذبح. هذا هو كنا هذا هو كله. شلينا تغدينا من هنا وعلى كيف. أنت الآن تغديت وهذا كله. والله العظيم تغديت والله من السمانة جوعانين. تعال أنت اللي لقيت التمر صح؟ لا مو أنا اللي لقيته. أنت اللي لقيته. أنت من الصباح أكلت شيء؟ ما كلينا غير تمراية. أول شيء كلت إيش؟ هذه أول حاجة تاكلها؟ هذه أول شيء تاكلها من الصباح. لسه يجي. طيب أنا هذه الحلقة أسأل نفسي إيش ممكن أقدم في هذه الحلقة؟
يعني إيش ممكن أتكلم عنه في هذه الحلقة وإيش ممكن أعبر عنه في هذه الحلقة. أعتقد ألسنتهم هي اللي تعبر عن هذه الحلقة، وحالهم هو هذا الحال هو أقل ما يمكن أن يعبر عن هذه الحلقة. والله المستعان يعني، الله المستعان. بين خوف وعناء في خيام في العراء، بين خوف وعناء في خيام في العراء، تركوا الدار وساروا بالصغار الأبرياء، تركوا الدار وساروا بالصغار الأبرياء. إن علا في الأفق غيم وبكت عين السماء، مسهم يتم وفقر وأنيسهم البكاء، حرموا التعليم ظلما فانزوى ضوء سنا، وسقوا الأحزان صرفا بئس ما الحزن. طبعا مثل ما تحدثت هذه عبارة عن مدينة كاملة من القمامة والناس عايشة فيها. العجيب أنا كل هذا الأمر الآن على الشارع. لما دخلت وجدت أعداد هائلة من الأطفال ومن النساء يعملون هذا منظر. خلينا نشوف هذا المنظر. تعال تعال تعال. شوف شوف البنات الصغار والحريم ومناظر الأطفال. يعني هم حتى في منهم لما شافوني خجلوا، والله خجلوا. أمهات كبار وبنات صغار، هذه عيشتهم وظيفتهم من الصباح إلى المساء. بين خوف وعناء في خيام في العراء، بين خوف وعناء في خيام في العراء، تركوا الدار وساروا بالصغار الأبرياء، تركوا الدار وساروا بالصغار الأبرياء. حسبهم رب عظيم وسميع للدعاء، قد يطول العسر لكن بعده يأتي الرجاء. حسبهم رب عظيم وسميع. كيف حالك يا أمي؟ الحمد لله. كيف إن شاء الله طيبة؟ الحمد لله. شلونك؟ الله يسلمك إن شاء الله. أنا جيت لقيت أطفال وكبار في السن وحريم إيه نشتغل يعني بهذه المكبة مشان نطالع حق خبز وحق معيشتنا منها. 9 أشخاص والله وهو اللي يعيني. هذا واحد، هذاك واحد، هذاك واحد، هذولاك ب2 قاد. أنت كل أطفالك عندك 9؟ إيه. ومعاهم يتامى؟ هم اليتامى 9. اليتامى ال9 يتامى؟ اي والله يتامى. عندي 9 ولاد و9 يتامى. وراعي بيتي توفى من سنة جيتي أنا لاجين توفى. أنتوا كلكم ال9 اليتامى اللي معاكم ال9 شغالين في هذا المكان؟ كليتهم مشتغلين هنا. كلهم يشتغلوا في هذه المكان؟ كليتنا بهالمكب. هذا المكب عشان ربطة الخبز؟ علشان ربطة الخبز. وهالحالة صار لنا 6 سنين بهالحالة. من الصباح إلى المساء 6 سنين؟ هالحالة. هذا عملكم يوميا؟ يومي من تطلع لهم منا تطيب. لما يفوتون طيب ما يمرض هالأولاد؟ الله هو المتوصل. طيب مو بدنا ناكل؟ بدنا ناكل إلا ما بدنا ناكل؟ ومن المكبة ياكلون. اللقى مردغان العجال محرومينها، اللقى ملفيت محرومين وياكلون من المكبة. وهالحالة صار لنا 6 سنين بهالحالة هاي احنا. ايش بدها تسوي؟ الوالدة تتكلم على هذا المخيم كامل والمكان اللي موجود فيه هذا أكثرهم أرامل ويتامى، لذلك تجد هنا الحريم وتجد أرامل وتجد أطفال صغار يعملوا في هذا المكان. والملاحظ من أول ما جيت هنا إلى مشيت ما وجدت شاب كبير في السن، كلهم أطفال وأرامل شغالين في هذا المكان.
والحوجة فقط اللي أجبرتهم أنه هذه تكون عيشتهم. يعني يا ريت لو هي جزء من اليوم من أجل ربطة الخبز، لا، العيشة كلها في هذا المكان. طيب هذا الأطفال ما تعلموا أبد ولا جات مؤسسة تتكلم يتعلموا؟ ما حد جانا خالص خالص. طيب الآن هذا اللي يعرفوا القراءة والكتابة ولا حد منهم؟ خالص خالص، لا يعرفوا لا قراية لا كتابة. يعرفون الصيخ هذا ينقشون به مشان ربطة الخبز، والمعيشة صارت مرة. هذا بيتك أنت يا؟ هذا بيت. أقول له جنب المكب النفاية. إيه. جنب مكب النفاية بيتك. إيه. نعم. هذه يعني حتى البيوت، حتى المنازل هنا، يعني الأمر الموجع والأمر المؤلم إنه الأطفال والأرامل حتى منازلهم يومهم كله في النفاية، ولما يرجعوا المنزل بين النفايات. والله المستعان، الله المستعان، الله المستعان. إن تكون حياتك من الصباح إلى المساء بين النفايات، ومنامك بين النفايات، وعيشتك كلها بين النفايات، وأكلك وغذائك بين النفايات، وطموحك وحلمك وحياتك إنه تلقى قطعة بلاستيك تعتبرها ذهب وحياة كاملة بالنسبة لك. هذا هو طموحك وحياتك، وهذه هي عيشتك، وهذا هو واقعهم. إذا تكلمت عن طفل يحلم بالتعليم، كيف يحلم بالتعليم وهو اسم المدرسة ما يعرفها؟ اسم المدرسة ما يعرف إيش المدرسة. والله أسألهم إيش هي المدرسة، ما يعرف إيش المدرسة. الوالدة كبيرة تتكلم عن التعليم، حرف ما يعرف واحد منهم يكتب الحرف الواحد. واسأل نفسي من وين له حرف ومن وين له مدرسة إذا كان هو من الصباح إلى المساء في صباحه ومنامه وعيشته هو في هذا المكان. سبحان مغير الأحوال، عندما تنظر في ماضي بلاد المسلمين يدهشك ذاك المجد الذي جعل أمير مؤمنيها عمر بن عبد العزيز رحمه الله يقول: انثروا القمح على رؤوس الجبال حتى لا يقال إنه قد جاء طير في بلاد المسلمين. أين أنت يا عمر؟ والجوع والظلم قد طغى، وهؤلاء المستضعفون من البشر لا الطير يبحثون عن حبات القمح فوق رؤوس النفايات لا الجبال. وحسبنا الله ونعم الوكيل. طيب أنتم أيضا كمان تشتغلوا من الصباح للمساء هنا؟ إيه. من الصباح للمساء؟ إيه. نعم. ما تروحي مدرسة أنت؟ لا ما تخلي نسمع بيها بس ما نعرف. ها؟ ما نعرف ولا حرف ما نعرف نسمع بيه. ما تروح المدرسة أنتم؟ لا ما نعرف المدرسة ولا نعرف شكلها ولا تعرفي شكلها؟ لا أبد ما قد شفتوا شيء ولا تعرفوا شيء اسمه مدرسة؟ لا. وعيشتكم هذه أنتم راضين عنها؟ إيه 6 سنين صار لنا هنا. أكثر من 6 سنين. نعم. قاعدين هنا؟ إيه. نعم. هذاك بيتنا هوي. بيتكم هذاك؟ إيه دار هذيك. إلا وسط المكب. إيه. هذا بيتكم وسط مكب ها؟ إيه. نعم. وكم ساعة تشتغلي أنت؟ أشتغل 3 ساعات. من الصباح؟ للعصر.
من الصباح للعصر تشتغلوا ها؟ ايه. نعم. طيب لو قلت لك تتمني ايش تكوني؟ يكون بالمدرسة. بالمدرسة ها؟ هذا اللي تتمنيه؟ ايه. تتمني تكوني في المدرسة ها؟ ايه. لو جات مدرسة تتركي هذا الشيء؟ ايه. ايه. تتركيه؟ ايه. لو جاتكم مدرسة؟ ايه. كم سنة أنتم تهجرتوا؟ هنا صار لنا اي 10 سنين. هذاك 10 سنين في هذا المكان. ايه. 10 سنين. طيب أسألك هذا لبسك؟ ايه. هذا لبسي بالبيت وبالمكب. كل لبسنا بالبيت وبالمكب. هذا لبسكم بالبيت وبالمكب؟ ايه. عندي غيره؟ لا. لا ما عندي غيره؟ لا. نعم. طب أنتم هنا في المكب ما تمرضوا؟ لا. ما تمرضوا؟ لا. حياتنا ما مرضنا. حياتكم ما مرضتوا؟ لا. طب أنتم تاكلوا من المكب وتاكلوا من هذا ما تمرضوا أبد؟ لا. ما تمرضوا؟ نعم. والآن أنت إخوانك كلهم شغالين هنا؟ ايه. كلهم شغالين هنا؟ طيب ما ودك يوم تلبسي لبسة جديدة أو شيء؟ لا. لا. ليه؟ ما عندنا حق. يلا نطالع ربط الخبز حقها. إيش قلتي؟ ها؟ إيش قلتي؟ قلت يلا نطالع ربط الخبز. يلا طالعي رفضة الخبز. إيه. طب وإيش في خاطرك تقولي؟ لو قلت لك اللي في خاطرك تقولي إيش تقولي؟ ها؟ إيش اللي تتمنيه أنت؟ أتمنى المدرسة. المدرسة. هذا اللي تتمنيه ها؟ إيه. إن شاء الله. وإذا جات مدرسة أقعد بيه. تقعد بيها وتجي هنا؟ لا أجي. ها؟ أجي. ليه تجي؟ أجي أشتغل. تجي تشتغلي؟ إيه. ما تشوفي هذا الشغل تعب وعيبة وغيره؟ لا. ما تشوفي عيب ها؟ إيه نعم. لأنه يجيب لكم ربطة الخبز. إيه. ما تتعبي أنت من هذا الشغل؟ والله شلون نتعب ولا شلون؟ تتعب ها؟ طيب. أقول لك تعرفي تكتبي اسمك أنت؟ لا. لا ما أعرف. ها؟ ما أعرف. لا. طيب لو كتبت لك كلمة تعرفي تقريها؟ لا. طيب ودي أسألك من هو الرسول؟ الله. لا دقيقة جد والله. دقيقة خلوها من هو الرسول؟ ما أعرف. ها؟ ما تعرفي من هو الرسول؟ شو معرفه؟ ها؟ شو معرفنا بالرسول؟ ما تعرف الرسول؟ لا. الرسول ما تعرفيه؟ ها؟ طيب تعرف القرآن؟ لا. ها؟ لا. ما تعرفوا شيء القرآن؟ لا. طب الصلوات تعرفوها؟ بس نعرف نصلي. تعرفوا تصلي ها؟ طب أنت تصلي تقري صح؟ لا ما أقرأ بس أقول الله أكبر. بس تقولي الله أكبر؟ كيف تصلي؟ كيف تصلي؟ ها؟ كيف تصلي؟ أصلي. بس تقولي الله أكبر؟ إيه. ما تقري أي شيء؟ لا. مش عارفة ولا سورة في القرآن ولا شيء؟ لا. لا ها؟ لو قلت لك اقري سورة ما أعرف أقرأ. ما تعرفي تقرأ؟ لا. عجينا قرأها وانت تعرف تقري سورة؟ لا. ولا شيء؟ بس تقولي الله أكبر وتصلي. يعني ما تتخيل والله، يعني يأتي عليك زمان وتسأل سؤال من هو الرسول صلى الله عليه وسلم وتجد أطفال في هذا المكان ما يعرفوا الرسول صلى الله عليه وسلم. تسألهم كيف الصلاة تقول فقط نقول الله أكبر وفقط نصلي. هو اللي عايش في هذا المكان وهذا الواقع بلا تعليم وبلا معين وبلا إنسان يتوجه عشانهم ويهتم فيهم ما يلام والله، ما يلام والله. والملامة ليست عليهم. وهي لما قالت الظهر 6 والصبح 4 مش ذنبها. من وين هي تتعلم ومن وين هي تعرف إذا حياتها أصلا بين القمامة؟ هي تعرف عن البلاستيك وتعرف عن الزبالة وتعرف عن القمامة وتعرف عن المكب أكثر مما تعرف حتى عن الصلاة. هذا هو واقعها، وبالتالي لا تلام عليه والله. الله المستعان.
يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. ذاك هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر حبا إلهاما. ذاك هو العمران، بقليل أو حتى بكثير، ما دامت نيتنا للخير الكل يساهم في التغيير. ذاك هو العمران، النعمة لا تبقى قد ترحل يوما، إلا بالشكر تزيد لنهنأ دوما. أنت المضمون لكونك والعنوان، أنت العمران. أيام عشناها في رحلة عمران، بدأناها متوجسين حيال واقع قهرته مرارة السياسة، واقع جنت عليه فواجع الحرب وترادفت عليه المصائب وعصفت به الأسقام. عايشنا خلال هذه الأيام جيلا كأنما حكمت عليه الحياة بالأشغال الشاقة وكذلك بالأماني الشاقة. شاهدنا أناسا يفترشون الأرض ويلتحفون تارة بجو ثلجي وتارة بجو صحراوي، في واقع انتزع الدهر منه أدنى معاني الحياة، وانتهت معاني الكلام إلا من جملة واحدة: متى ننتهي؟ ورغم واقع الفقد بين فقد الحياة والأب والأم والأبناء، وجدنا حالهم يروي إن أكبر فقد هو فقد التعليم، فانتشار الأمية هذا هو الفقد الذي لا يعوض. ولكن ثمة ضوء هناك في نهاية النفق ينسج على استحياء بعض خيوط النور. تعلمنا منه أن من أعماق البلايا تخرج العطايا، وتعلمنا من أطفالهم سر الحقيقة، والحقيقة أن السعادة ليست بكثرة ما نمتلكه، وأن العبرة بروح النعمة وليست بحجمها ومقدارها. أطفال قانعون يكتفون بالثمرات مهما كانت قليلة، ولا يحاولون اقتلاع الشجرة.
إنهم الحكماء. وتعلمنا إن أفقر الفقراء ليس ذلك الذي لا يجد غذاء بطنه، إنما هو من لا يستطيع أن يوجد غذاء شعوره، والحوجة هناك لغذاء الشعور والعقل كما البطن. وخلال رحلتنا التقينا بنفوس كبار تعرف الله حق المعرفة، نفوس قتلت الخوف الدنيوي واحتسبوا البلاء ثوابا، وسطروا للتاريخ أن السعادة تكمن في وزن معادلة الرضا واليقين. ووجدنا آيات الله متمثلة في نفوس الناس، والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. وتعلمنا درسا عظيما أن أي أمة مهما تبدل حالها وتغير فأساسها الإنسان، وأساس الإنسان هو ثبات الإخلاق، وهذا هو العمران. وإلى مواسم أخرى من عمران، تذكر أيها الإنسان أنك أنت العمران.